بسم الله وصلى اللهم عليك يا سيدي رسول الله وعلى آل بيتك الطاهرين وصحابتك الغر الميامين. بداية أنا سعيد بالمشاركة في هذه الدورة التكوينية في هذا الملتقى العلمي الخاص بالطلبة الباحثين في مجال التكوين العلمي، المنفتحة على كل القضايا التي تهتم بقضية الكتابة العلمية، بقضية إعداد الأطروحات سواء على مستوى الصياغة الإشكالية أو على مستوى البناء التصوري أو على مستوى الكتابة العلمية. وسعادتي أكثر أن أكون حاضرا في هذا العرس الثقافي لطلبتنا الكرام، هذا العرس المنظم من قبل كلية الآداب في شخص الدكتور المثقف الأديب سيدي محمد السيدي. فحقيقة باسمكم نهنئه على هذا العمل، وإذا تفضلتم وإذا أدنتم لنا الأبناء الأعزاء، مداخلتي تتمحور حول قضية من أهم القضايا، وهي مسألة المرتبطة بفلسفة بناء إشكالية البحث. تعلمون بأننا عندما نتكلم عن البحث العلمي فنحن لا نتحدث عن مسألة نفسية أو عن رغبة معرفية، لا، نتحدث عن حقل منضبط لقواعد البحث العلمي، نتحدث عن فلسفة أصلتها الدراسات العلمية وقعدتها يعني مختلف المراكز البحثية سواء على المستوى الوطني أو على المستوى الدولي، بمعنى أن قضية البحث العلمي مرتبطة بقواعد علمية. ننطلق في كلمتنا البسيطة من هذه الإشارة. الحديث عن الكتابة العلمية ليس حديثا عن أحوال نفسية أو عن تمثلات ثقافية أبدا، نحن نتحدث عن مسألة علمية مرتبطة وخاضعة لقواعد البحث العلمي. ولذلك عندما نتكلم عن بناء الأطروحة فنحن نتحدث مباشرة عن فلسفة البحث العلمي في مجال بناء الأطروحة. الأصل في الأطروحة يعني كما يظهر من خلال هذا العنوان، هذه أطروحة، يعني أن الطالب الباحث سيتقدم بين يدي اللجنة العلمية بأطروحة. تلك الأطروحة تعكس الاجتهاد النظري وتعكس الجهد العلمي وتعكس السنوات البحث العلمي التي قضاها الطالب ليقدم هذه الأطروحة بين اللجنة العلمية لتناقشه في جوهر هذه الأطروحة على المستوى البناء العلمي، على المستوى الأرضية العلمية، على مستوى المخرجات، على مستوى النتائج. في صلب عملية الكتابة العلمية تأتي قضية صياغة الإشكالية، وعندما نتكلم عن الإشكالية نتحدث عن الجوهر الفلسفي والمعرفي والتصوري والإبستيمولوجي الناظم لحقيقة مفهوم الأطروحة. يستحيل أن تكون أطروحة بدون مشروع، وبناء المشروع يتطلب بناء السؤال الإشكالي، وبناء السؤال الإشكالي الإخوة الطلبة الباحثين الكرام يفرض صناعة العقل الإشكالي. ونقصد بصناعة العقلية الإشكالية العقلية التي تنطلق في عملية البحث العلمي باعتبار هذا البحث العلمي مرتبط بالسؤال الإشكالي. ونعني بالسؤال الإشكالي هو أن هذا الطالب سيحاول أن يحلل قضية من القضايا الإشكالية ليقدم لنا إسهامه الخاص بحل هذه الإشكالية. هذا الإسهام العلمي الذي تطلب منه جهدا كبيرا ليحل لنا إشكالية، سواء في دائرة علم الاجتماع أو في المجال الشرعي أو في المجال السوسيولوجي أو في المجال الأنثروبولوجي أو في المجال النفسي إلى غير ذلك من جميع حقول العلوم الإنسانية. إذن إشكالية البحث أنه من الناحية المنطقية فلسفة صناعة البحث مرتبطة بالوظيفة العلمية للبحث، وهو أنه لا بحث من دون إشكالية. وبالتالي البحث إذا وجدنا هذا البحث فارغا من الأطروحة الإشكالية التي يتفرع عنها الأسئلة الإشكالية، أكيد هذا البحث غادي يكون فارغ من حيث الأسئلة التي تحدد الأفق الإشكالي لهذا البحث. وبالتالي هذا البحث سيأخذ منحا تقريريا أو منحا يعني غادي يعتمد على مفهوم الحكي أو على تجميع النصوص، بحيث ستغيب شخصية الباحث، شخصية الطالب.
ولذلك عندما نتكلم عن الصناعة الإشكالية نتحدث عن أول مرتكز معرفي منهجي في صناعة فلسفة الأطروحة. مرة أخرى نعني بالإشكالية هو أن يكون البحث عبارة عن ثمرة لقلق معرفي، ولذلك أصعب مرحلة للباحث هي مرحلة التفكير في الإشكالية، التفكير في الموضوع الذي سيختاره. عملية الاختيار لا يمكن أن يبنيها الطالب على أساس أنه يختار البحث السهل أو البحث اللي فيه المراجع أو شيء من هذا القبيل، أبدا. عملية اختيار الموضوع الأصل فيها بالنسبة للطالب المجد، الطالب الملتزم علميا وأخلاقيا بقيم الموضوعية، أنه ينخرط، أنه يختار الانخراط في الإشكالية. لماذا الانخراط في الإشكالية؟ لأن أصلا حقيقة خريطة الأساتذة كلية الآداب أن كل أستاذ يشتغل في إطار مدرسة نظرية، والمدرسة هي عبارة عن إجابة لسؤال من الأسئلة الإشكالية. عندما نتكلم عن أسماء كبرى في كلية الآداب من كبار الفلاسفة والأساتذة والعلماء والمفكرين، لا نتحدث عن أسماء شخصية، نتحدث عن المدارس. جوهر بناء المدرسة المعرفية هو الإشكالية، ولذلك مفهوم الإشكالية هي بمثابة هذاك القانون الذي يحكم مسيرة تطور الفكر البشري. ولذلك تأتي مدرسة في علم النفس أو في علم الاجتماع تؤسس على ضوء اختيار نظري، هذا الاختيار النظري مبني على الإجابة عن أسئلة إشكالية، ثم مع تطور الزمان والمكان تأتي نظرية أخرى فتعمل على تفكيك النظرية من خلال الأسئلة الإشكالية، يعني من خلال حضور العقل النقدي، حضور القراءة التفكيكية، حضور الرؤية التحليلية. هذه عملية بناء العقل النقدي الذي يمتلك القوة التصورية لتفكيك النسق وإعادة بناء النسق، هو الذي ينعكس إيجابا على مستوى بناء الأطروحة. ولذلك إذا أردنا أن نقرأ أطارح كبار السادة الأساتذة لكلية الآداب، ماذا نجد؟ نجد بأن الأستاذ كبار أساتذة كلية الآداب، عندما أتصفح أطارح كبار أساتذة كلية الآداب ماذا أجد؟ في أطروحة الدكتوراه كان الأستاذ الكريم ينطلق أول شيء من حضور مفهوم الإشكالية. على قدر ضبط الطالب لمفهوم الصناعة الإشكالية على قدر سباحته المعرفية، على قدر امتلاكه الرؤية التي يجمع فيها بين المقدمة وبين التحليل وبين الخاتمة. عندما نتكلم عن الإشكالية نتكلم عن تلك الرؤية التي تعطينا خريطة توزيع أبواب الأطروحة، تعطينا التطابق المعرفي بين المقدمة وبين التحليل وبين الخاتمة. ولذلك أكبر مشكلة اليوم عندنا في الدراسات الجامعية أننا عندما نناقش بعض الأطارح تسائل الطالب ما هي الإشكالية التي انطلقت منها؟ ما هي الإشكالية؟ لأن هذه الإشكالية هي التي سيحاول الطالب الإجابة عن معانيها وعن أبعادها وعن فلسفتها. فعملية الإجابة هي التي تفرض على الطالب على المستوى المنهجي اختيار المناهج الذي يعتمد على الإشكالية الفلسفية مثلا، أو الإشكالية نظرية من إشكالات الحقود العلوم الإنسانية. أكيد هناك علاقة وطيدة بين الجانب المنهجي وبين الاختيار الإشكالي. الذي يختار إشكالية قوية أكيد سيعتمد على مناهج تحليلية تفكيكية نقدية تركيبية ليكون في مستوى حل الإشكالية. الذي ينطلق في بحثه من دون اعتماد المقاربة الإشكالية أكيد سيشتغل داخل مستويات تجميعية تنطلق من خلال تجميع المادة العلمية خارج حضور شخصية الباحث، باعتبارها الشخصية غائبة، لأنه منذ الانطلاقة لم يبني إشكالية البحث، لم يبني. ولذلك علماء المنهج فقهاء المنهج يتحدثون على أنه من أهم الخصائص المنهجية في بناء إشكالية البحث أول شيء هي عملية المسح المعرفي لكبرى القضايا الإشكالية. بمعنى الآن، وهذه مشكلة عندنا الآن في بعض الدراسات ديال أبنائنا الطلبة، الآن الإنسان علميا ومعرفيا وحضاريا وسوسيولوجيا عدد كبير من الظواهر
تحتاج إلى المراقبة النقدية، إلى القراءة التحليلية، في حين قد تجد أطروحة تغرد خارج السر. خارج يعني واحد يعيش في شي قرن من القرون ويعتقد بأن إشكالية العقلي والنقلي أو إشكالية كذا وكذا أو بعض الصراعات بين المدارس، أو تشعر بأن الطالب لدرجة أنه لم يتمكن من بناء عقلية الإشكالية تشعر بأنه للأسف يعني غرق في مرحلة من مراحل التاريخ، ولم يتمكن من أن يفكر بحجم انتمائه للعالم، لم يفكر بقدرة استشعاره لحقيقة التحديات المعرفية والإبستيمولوجية والحضارية إلى غير ذلك. وبالتالي عندما نتكلم عن الإشكالية نتكلم عن حضور عقلية الطالب، لا بريزونس، الحضور، شخصية الطالب التي تدفع هذا الطالب لقراءة خارطة أولويات الإشكالية. عندنا إشكالات وإشكاليات رئيسية، وكاين بعض الإشكاليات ثانوية. يستحيل أن أبحث في الثانوي وأغيب ما هي القضايا المركزية. فإذا هذه الصناعة الإشكالية مرتبطة بحضور الوعي العلمي، مرتبطة بتقنية الاختيار. قلنا الشرط الأول هو المسح، لأنه أحيانا هذه مشكلة كبيرة، هذه لا يعقل أن يشتغل الطالب يعني أكثر من 4 سنوات في البحث أو يعني حسب جهده وطاقته وإلى غير ذلك، وتجد في الأخير عندما تقرأ الخلاصات النظرية للبحث تجد بأن هذه الخلاصات لا تحتوي على أي شيء جديد. هذه مشكلة. لماذا الخلاصات العلمية لا تحتوي على شيء جديد؟ هذا هو المشكل. بمعنى أن قيمة المقاربة الإشكالية في بناء الأطروحة تنطلق من أن الطالب سيشتغل في حقل جديد، سيشتغل بناء على الدراسات السابقة، لا يشتغل باعتباره هو أول من سيبحث في هذا العلم أو في هذه الإشكالية أبدا. في البحث العلمي كاين قانون يسمى بقانون التضمن والتجاوز، قانون الاستمرارية. مشكلتنا في اللاوعي الطالب أن الإنسان عندما ينخرط ويرتمي في أحضان البحث العلمي في صياغة أطروحة وكتابة أطروحة يعيش واحد الحالة النفسية وكأنه هو أول من سيبحث في هذه الأطروحة. فتجد نصف الأطروحة كلها عبارة عن جهد مستهلك. جميع الأطارح أو في جزء منها، حتى لا نعمم باب الأدب، تجد بأن في جزء كبير من الأطارح نقاشات تقعيدية تأصيلية، في حين أن الآن الأطارح في الدول المتقدمة عدد صفحاتها قليل، ولكن الجوهر الأطروحة في الهندسة المنهجية مبني على المقدمة وعلى التحليل وعلى الخاتمة. العمود الفقري ديال الأطروحة هو الصياغة الإشكالية، لأن حضور شخصية الطالب يتم داخل القدرة المعرفية على مستوى الارتقاء الإشكالي، بحيث كلما ارتقى السقف الإشكالي كلما ارتقى مستوى النظر المعرفي والضبط التصوري لخريطة البحث العلمي. بحيث عندما تقرأ المقدمة تشعر بأن المقدمة لوحدها يمكنك أن تستغني عن قراءة الأطروحة، لأن في المقدمة تشعر بأنك أمام طالب يمتلك تقنية البحث العلمي، وأمام طالب يمتلك القوة الإشكالية على مستوى صناعة السؤال. الغريب في الأمر القرآن كلام الله هو وحي رباني، ونجد فيه يسألونك عن الأهلة، السؤال فيأتي الجواب الإلهي ليعلم الأمة ثقافة السؤال. كيف ببحث علمي ينطلق فيه الطالب من دون صناعة الأسئلة الإشكالية للمقرر، الإشكالية للبحث؟ ولذلك هذه الصناعة الإشكالية تحتاج إلى تكوين خاص، تحتاج إلى صناعة فلسفية، تحتاج إلى إعادة برمجة خارطة التفكير لدى أبنائنا الطلبة، وتحتاج بطبيعة الحال الصناعة الإشكالية هي جزء من الانتماء للمشاريع العلمية، لأن الذي ينخرط في بحثين خارج دائرة الوعي بكبرى الإشكالات وخارج دائرة مسح خارطة الإشكالات سيتيه بين دروب المعرفة وبين أزقة الكتب وبين جبال وسهول المعلومات المتدفقة اليوم. ولذلك
إذا كان في سنوات بالنسبة لجيلنا أكبر مشكل هو الحصول على المعلومة في زمننا، فاليوم الطالب يعيش مشكلة من نوع آخر، يعيش هذا التدفق اللامتناهي للمادة المعرفية. ولذلك غياب الاستثمار الميثودولوجي في صناعة شخصية الطالب من الزاوية الفكرية لصناعة الإشكالية تدفع الطالب لكي يغرق في المادة المرجعية، فتجد الطالب بأنه لكثرة يعيش واحد الضغط مرجعي، لأننا لم نتعلم في تكويننا الجامعي مادة مرجعية منهجية لتقنيات صناعة الإشكالية. لأن للأسف هذا الضعف، هذا الصناعة الإشكالية جزء لا يتجزأ من ضعف التركيبة الفلسفية والتكوين العلمي للثقافة العربية ككل. ولذلك أحيانا عندما حتى بالنسبة لبعض الكتب الموجودة تجد العنوان كبير جميل، ولكن عندما تبحث تجد بأن غياب هذه القدرة على الصناعة الإشكالية ينعكس على مستوى ضعف المادة التحليلية والتركيبية للكتاب. ولذلك نحتاج، وهذه فرصة لننبه أبناءنا الطلبة لضرورة تخصيص حيز زمني للتكوين المعرفي والمنهجي في الصناعة الإشكالية، في بناء السؤال الإشكالي، على أساس أن السؤال الإشكالي يفرض علينا أن نكون طلبتنا على أساس أن البحث لا يرتبط بحجم المادة المكتوبة، البحث يرتبط بنوعية المنهجية المعتمدة، يرتبط البحث بنوعية العقلية التي سنصنعها من داخل البحث لتنتج لنا باحثان. ما معنى باحثان؟ يمتلك القدرة على مستوى الكتابة، يمتلك القدرة على مستوى التفكير، يمتلك القدرة على مستوى توليد المعرفة. هذا هو الإشكال اللي عندنا الآن، هذا هو المشكل. طالب في الدراسة الجامعية طوال السنوات ديالو هو يتعلم القراءة، مهارات القراءة. في مراحل معينة من المفروض أن يتعلم تقنية التحليل لينتقل إلى المرحلة الثالثة وهي تقنية النقد، تقنية بناء الرؤية. هذه المراتب العلمية في المادة القرائية في التكوين المنهجي لطلبتنا يصل إلى مقام يسمى بالثمرة المعرفية التي تتوج مسيرة التكوين العلمي للطالب، بحيث كيصبح باحث، لا يبقى طالبا فقط، ما كيبقاش طالب المعرفة، كيصبح منتج للمعرفة. لكي ينتج للمعرفة يحتاج إلى الصناعة المعرفية، الصناعة المنهجية. ولذلك كما قلنا غير مقبول أن يكتب الطالب أطروحة فارغة من البعد الإشكالي. فراغ الأطروحة من البعد الإشكالي بمعنى أنها غتكون فارغة من منهجية النقد، فارغة من منهجية التحليل، فارغة من منهجية التركيب، فارغة من أهم المناهج العلمية التي تعتبر اليوم أركان الكتابة العلمية في مجال بناء أطروحة الدكتوراه. ولذلك الإخوة الطلبة الأعزاء، هذه كلمة بسيطة متواضعة لضرورة الانفتاح والإيمان بأن كمال الكتابة العلمية يتطلب تذوق الجمال في الصناعة الإشكالية. أنا سعيد بالمشاركة معكم، وفقط هذه إشارات، وأنا متأكد أن جزء كبير من طلبتنا بمعية توجيهات السادة الأساتذة في كلية الآداب، أكيد الحمد لله عندنا نماذج متميزة في كلية الآداب وجهتنا وفتحت لنا هذا الحقل، حقل التكوين المنهجي، حقل الصناعة الفلسفية، حقل بناء الرؤية، وأنتم تعلمون العلوم، قاعدة تطور العلوم إنما بنية على العقلية الإشكالية، على الرؤية النقدية، على الرؤية التركيبية، إلى غير ذلك من المناهج. أضيف فقط بعض القواعد. قلنا القاعدة الأولى في بناء السؤال الإشكالي هو مسح الخريطة الإشكالية حتى لا يكرر الإنسان الجهد، ثم حتى لا يضيع الجهد. العنصر الثاني وهو الوضوح المعرفي للمشروع. يستحيل أن ينخرط الإنسان في حل إشكالية من الإشكالات دون أن يعرف طبيعة هذه الإشكالة، دون أن يتمثل خريطة الإشكالية على المستوى التصوري. هذه النقطة الثانية. النقطة الثالثة وهي نقطة مهمة جدا، عندما نتكلم عن البناء الإشكالي نتكلم عن الإيمان بالنسبية، النسبية التي تفرض على الطالب التي تفرض على الطالب من جهة أن يكون في مستوى الموضوعية الأخلاقية،
الموضوعية الأخلاقية. الله تعالى كيقول لنا ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعديلوا، اعديلوا هو أقرب للتقوى. هذا في إطار تحديد الموقف من الصراع. فما بالكم بالبحث العلمي؟ البحث العلمي مفهوم الموضوعية ترتبط بمفهوم الأمانة الأخلاقية في عملية نقل الاستشهادات، في عملية نقل الأقوال، في عملية التعامل مع المادة المرجعية. لأن هذه الموضوعية هي التي تكون لنا الطالب المفكر، الطالب الباحث الذي يتخلق بأخلاقية البحث العلمي التي كما تتضمن هذه الأخلاقية الموضوعية تتضمن كذلك أخلاقية القدرة على مستوى الصناعة الفكرية. وهذا هو الأصل ديال الانطلاق في البحث العلمي من فهوم المشروع العلمي، على أساس أننا عندما نتحدث عن المشروع نتحدث عن قدرة الطالب على مستوى الصناعة الفكرية، على مستوى تجاوز قراءة المشاريع وتجاوز المشاريع، على أساس بقمة الإيمان بالقدرة على مستوى العطاء، بقمة الإيمان بالتواضع المعرفي، على أساس أن ما يقدمه الطالب مع الوقت ستأتي قراءة نقدية أخرى لتتجاوز هذه الأطروحة التي تفضل بها الطالب. وهكذا سنجد أنفسنا دائما ضمن قانون التضمن والتجاوز إذا انطلقنا من الربط بين البحث العلمي وما بين الصياغة الإشكالية. أنا سعيد للتواصل معكم، وسعادتي أكبر أن تصبح هذه الأطارح أرضية خصبة لصناعة نخبة من الباحثين المثقفين ممن سيساهمون في التنمية الوطنية وفي النهضة الثقافية وفي الإقلاع الحضاري، بحيث لن تبقى الأطروحة عبارة عن كتابة كتبت في زمن في رفوف المكتبة، بل تصبح الأطروحة عبارة عن انخراط في حل كبرى الإشكالات وفي تجاوز كل العقبات لنحلم بوطن مفكر، بوطن قارئ، لندخل زمن مجتمع المعرفة بأبنائنا، بمفكرينا، بعلمائنا. وأنا سعيد مرة أخرى للتواصل معكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبالتوفيق. ومرة أخرى شكرا لكل القائمين على هذا العمل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.